السلام عليكم، ازي حضراتكم؟ عاملين ايه؟ معاكم اميرة عبد العزيز، والنهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض اللفت المخلل. واللفت ده يا جماعة من الحاجات اللي ما ينفعش نستغنى عنها جنب الاكل، جنب كل وجبة، سواء بقى فطار وغدا او عشاء. ما بيقولش لا، يعني طعمه حلو جدا في منتهى الجمال وبيشجع الاكل جدا. يلا بقى نشوف المقادير ونعرف مع بعض الطريقة. عندنا 3 كيلو لفت، هنغسله كويس قوي وهو سليم، وبعدين هنقطعه بالشكل ده حتت ما تكونش كبيرة، تبقى سهلة في الاكل وشكلها بيكون جميل جدا في التقديم. وفي البداية وانت بتنقي اللفت هاتيه مدور وتقيل، ما يكونش طويل، يكون مدور كده وحجمه مش كبير بالشكل ده، علشان تاخدي لفت جميل وما يكونش من جوه اسفنجي ومليف. في الاول هنحط 3 أو 4 معالق كبار من الملح، ده غير الملح اللي احنا هنستخدمه طبعا في التخليل، واوزعه على اللفت، وانقع اللفت لمدة 6 ساعات او من بالليل للصبح. بعد الفترة دي ما تعدي هتلاقي اللفت بقى نزل معاكي المية بتاعته، هنرميها. ودي تكاية بتخلي اللفت يستمر معاكي ويقعد معاكي مقرمش لحد اخر حباية. وبعد ما نشطف اللفت كويس من الملح هنبتدي نحطه في اللفت في برطمان نضيف وناشف كويس جدا، واحاول املى البرطمان بتاعي كويس جدا. تعالوا بقى نعمل مع بعض المحلول الملح بتاعنا. عندنا 2 لتر من المية، عليهم ربع كوباية من الخل، هنضيف عليهم 6 معالق كبار من الملح، ومعلقة صغيرة سكر، وواحدة بنجر مبشورة، ونقلب. وانا بشرت البنجر عشان كل اللفت ياخد نفس اللون، يبقى توزيع اللون متساوي. وبعد ما عملت المحلول اهو زي ما حضراتكم شايفين، هبتدي بقى انزل بيه على برطمان اللفت لحد ما اغطي اللفت كله بالمحلول. بعد ما خلصنا وملينا البرطمان على الاخر هنغطيه ونسيبه 3 ايام، وابدأي بقى افتحيه علشان تاكلي منه. هنقفل بقى عليه باحكام كده، وبعد ما نخلص هنطلع بقى بعد 3 ايام. شايفين النتيجة؟ ما شاء الله شكله تحفة ويفتح النفس وكله لون واحد. بس خدي بالك وانتي بتطلعي لازم تكون المعلقة ناشفة ونضيفة، مفيش مطرحها حاجة عشان تحافظي عليه. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو حطي لايك واشتركي في القناة وفعلي الجرس علشان يوصلك كل الفيديوهات اللي بنزلها. واشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامة.